السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في هذا فيديو جديد على قناتكم قناة مالك جرماني. اليوم راح نحكيو على واحد الموضوع محير وهبل بزاف غاشي. مالغري كل الفيزا راهي مغلوقه وبزاف ناس راهم كيما نقولوا حنايا سياو يدوا الفيزا وما قدروش يدوها. رانا نشوفوا بلي كاين ناس راها توصل لوروب. كيفاش راهي توصل هاد الناس؟ وشنو هما الطرق اللي راهم يجيو بهم؟ سورتو هاد العام 2020 تلاقينا بزاف عباد، حنا طونكو رانا عايشين لهنا تما راهم على عينينا الناس اللي يجيو جدد، وشفنا بزاف ناس وصلت جديده وكونتاكتاونا كوم يوتيوبر باش يحوسوا يعرفوا معلومات. بزاف ناس كونتاكتاوني يقولوا لي مالك راني لحقت الالمان وحبيت نسقسيك كيفاش ندير اللجوء، ولا حبيت نسقسيك كيفاش نلقى كريه ولا عفسه. ليسونسيال هاد الشيء كاع عيتيك حبيت اليوم ندير عليه موضوع باش نحكي لكم الناس اللي وصلت لهنا كيفاش وصلت هاد العام تاع 2020. الا راك جديد في لاشان ابوني باش يلحقك غير جديد ان شاء الله. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يلحقوكم لي فيديو في وقتهم. تلاقاو بعد هاد الفاصل القصير. رجعنا لكم خاوتي. بون كيما قلت لكم موضوع يحير شويه. الفيزا راها مغلوقه، بزاف ناسيات، بزاف طرق تخرج من الجزائر وما قدرتش، ومانطو كاين ناس راهي تلحق وراهي توصل. الطريقه اللي خرجوا منها بزاف جزائريه واللي تلاقيتهم انايا لهنا في الالمان باسكو الطريق جاو على الالمان، هي طريقه حكيت عليها في واحد الوقت في واحد لا فيديو. وشنو شغل كانت دارت بزاف حكايات وشغل خذات بزاف منعطفات اللي ما كنتش حابه تديهم، وبزاف عباد كلاشاو هذا الموضوع. ليسونسيال خاوتي راح نعاودو نحكيو على الموضوع تاع ليسكال. يباوي خاوتي الناس مازالها اليومنا هذا 2020 مازالها الناس تخرج على ليسكال وراهم يخرجوا على فرانكفورت. كاينه حاجه نوضحها اليوم اخوتي. الموضوع تاع ليسكال هذايا موضوع ماشي اللي نحكيو عليه في اليوتيوب. هذا موضوع ما تقدرش تحكي عليه في اليوتيوب كيما تحب نتايا، ماشي موضوع اللي تقدر تديطايه كيما تحب نتايا. خاوتي نعاود لكم الحكايه تاع ليسكال كيفاش خرجت هاد الناس في 2020، كيفاش هما خرجوا. هكذا حنا نحكيو كيما نقولوا حنا نعاودوا الحكايه اللي لا فيرسيون اللي حكاتها هاد الناس. خاوتي الناس راهي تخرج من ليسكال اي دير فيزا تاع اندونيسيا، ام يديروا فيزا تاع اندونيسيا، وكي يلحقوا لفرانكفورت ام يطردقوا باسبورات وحدين اخرين ام يجبدوا باسبورات يا يشبه له يا باسبور مخدوم خدمه مليحه. وما نزيدوش فوق هذا الشيء. باسبور شبه كيفاش راهم يخدموه، كاين سيستم، كاين هادوما الناس اللي عندهم الجوازات يشريو جوازات بزاف. واحد تبحر له، واحد طاح له، واحد سرقوه له، واحد يشري هذا الانسان يشريهم ب 50 اورو. يلم عنده بالك من باليش انا 500 الف باسبور في الدار. هذا الانسان يسكانيهم كاع يتيك ويديرهم في سيستم اورديناتور، يديرهم في سيستم تاع ميكرو. كي تجي ليه نتايا ولا زعما نروح ليه انايا نعطي له تصويرتي يحطها في السيستم، عنده ابليكاسيون، عنده لوجيسيال يكومباري تصاور، يلقى له الشبه ديالو 70% 80%، كاين اللي يلقى له الشبه 90%، كاين اللي يلقى له الشبه 50%. وشنو يقول له؟ دير لي لونتي وطول شعرك تولي تشبه لهذاك السيد اللي في الجواز سوا. خاوتي الناس مازالها اليومنا هذا 2020 على مسؤوليتي، على هضرتي، على كيما نقولوا حنا اللي حب يزيد يعاود يكلاشي هذا الموضوع مرحبا به كلاشي خويا العزيز. بيسك الناس 2020 خرجت من ليسكال من فرانكفورت، وتقراو ان شاء الله في لي كومونتير عباد بزاف اللي خرجوا كيما نقولوا هما برواحهم يشهدوا على رواحهم بلا ما نقول لك انا روح سقسي فلان لا سقسي فلان. وحدك تشوفهم في لي كومونتير. هاد الناس خاوتي كيما قلت لك يشريو فيزا، يجيبوا فيزا ولا يشريوها كل واحد كيفاش يجيبها. لا فيزا تاع لا تايلاند ماهيش حاجه صعيبه، يجيبوا الفيزا تاع لا تايلاند وكي يلحقوا لفرانكفورت تخبي الجواز الجزائري تبونكيه، تشوف وين ديروا وتروح كيما نقولوا حنا تستنى شويه. انت تعرف وقتاش تضرب، انت تشوف الوقت اللي تخرج فيه. الا كان كيما نقولوا حنايا وقت لاباف تكون مشارجيه مليح اصدم. الا كان لاباف وصلت نتاع الزوج تاع الصباح ريح في المطار لداخل، عارف كيفاش تسركل في المطار. اخرج كيما نقولوا في الوقت اللي يكون فيه لاشارج على البافيس باش يولي يعقب برك يشوفك عندك باسبور اوروبي، يفتح يخزر فيك يقول لك بون فواياج مسيو، ما راح يزيد معك في الهضره ما والو. وشنو الجواز ما يكونش الماني. هذه باش نعاودوا ناكدوا عليها، الجواز ما يكونش الماني باسكو راح يحكي معك البافيس، راح يحكي معك يشوفك الماني راح يقدر يحكي معك. هذه هي خاوتي الناس اي تخرج من لاباف اي تخرج نورمال وفاسيلمون. وشنو تبقى واحد الحاجه اللي نعاود نحكي عليها في هذا الموضوع، ما تخلوش الناس تستغل المواضيع ديالي باش يبدا يقول لك لتحت في لي كومونتير هاو النيميرو انا نخدم جوازات، انا راني مسؤول على حتى واحد. انا حكيت لكم الناس كيفاش راهي تجي على فرانكفورت. وشنو خاوتي شحال من خطرات تعاود هذه الحكايه كي نحكيو انا ولا امير فلوجز ولا بزاف دي يوتيوبر هنا في الالمان ولا يوتيوبر في فرنسا كي يحكيو لكم على موضوع تاع فيزا ولا حاجه. تشوف بزاف ناس في لي كومونتير دي زاجونس دو ترافاي ولا عباد كيما دي زاجونس دو فواياج ولا كيما نقولوا دي زاجونس حنايا اللي يبيعوا هاد الصوالح ولا عباد
ترافيكيه اللي يديروا هاد الصوالح يبروفيتيو لوكازيون تاع الموضوع ويكتب لك تحتها في الكومونتير انا راني نخدم خاوتي كاع كذب في كذب، اللي يخدم هاد العفسه ما راحش يجي كومونتي لك لهنايا، ما راحش يروح يدي روحو للحبس بيديه. دونك خاوتي رانا نحكيو على الموضوع ندرسوا فيه كيما نقولوا كيما الناس حكات لنا هكا لا فيرسيون تاع الناس اللي جات. هذه الحاجه الاولى. حاجه الدوزيام اللي نحكي عليها خاوتي، كي تكون راح دير هاد العفسه ما راكش راح تروح تشري كيما نقولوا حاجه اللي مضمونه. دونك هاد العفايس فيهم من ريسك. دونك الا خويا العزيز دراهمك قيس روحك وكذا، ما تروحش تريسكي تونجاجي في حاجه كيما هادي اللي تدي لك دراهمك وكابابل تدخلك للحبس. ونعاودوا نوصلوا لواحد النقطه، خاطش بزاف عباد يجوا يحكيو يكلاش ما يكلاش. شوفوا خاوتي، مالك جرماني كي يعطي لك معلومه، انا نعطيك معلومه صحيحه، نسبه الريسك ديالها كبير ولا صغير كل واحد ويعرف. انا بالنسبه لي نريسكي هكا وما نريسكيش في فلوكا. دونك خاوتي انا كي نعطي لك معلومه نعطيها لك معلومه صحيحه، دونك ما نعطيكش معلومه كاذبه نقول لك حاجه سهله يعني روح رفد فيزا راهم يمدوا فيها وهي هذيك حاجه كاذبه. نعطي لك حاجه اللي فيها الريسك وشنو مضمونه وشنو الناس بزاف خرجت بها. دونك مالك جرماني كي يعطيكم معلومه خاوتي او يعطيكم معلومه من القلب للقلب، ماذا بيا كيما نقولوا اللي يضرب عليها تصلح له واللي سيها كيما نقولوا حنايا تصلح له. اما حاجه واحده اخرى، كل واحد مسؤول على نفسه. راكم كاع كبار، راني نحكي مع دي ماجور فاكسيني، معناتها مانيش نحكي مع واحد اللي في عمره 16 سنه ولا 17 سنه هكذا خاوتي. حاجه الدوزيام اللي حبيت نحكي عليها اليوم، عباد بزاف ام يجيو بالفيزا تاع اسبانيا، ام يجيو بالفيزا تاع اسبانيا وراهم يشريوها من الاخر. انا شحال من واحد لاقيته يقول لي جيت بالفيزا تاع اسبانيا، ماشي واحد ماشي زوج ماشي ثلاثه. دونك خاوتي الناس اي تخرج بالفيزا تاع اسبانيا من الجزائر ام يشريوها. كيفاش راهم يشريوها، منين راهم يشريوها، شكون يبيعها، هادو حوايج انا كاع ما ندخلش فيهم روحي، باسكو والله ما على باليش شكون تما، ما عندي حتى كونتاكت، ولا لو كان عندي كونتاكت ولا عفسه ونقول لكم اللي يكتب لي في البريفي نوري لهم وشنو، انا ما نعرف حتى واحد. علاش حكيت لكم عليها؟ باسكو اللي راني نتلاقاهم يدخلوا هذا العام ولا اليوم يبعثوا لي هذا العام باش يسقسوني، انا دائما نحب نستفسر من عندهم نقول لهم خاوتي كيفاش جيتوا، كيفاش دخلتوا نتايا، كيفاش دخلت هذا العام. يقول لك فوالا انايا شريت فيزا تاع اسبانيا ولا دخلت على ليسكال تاع فرانكفورت. الحوايج اللي ما مش يحكوا لي عليهم بزاف هاد الايام هي الطريق تاع الترك، واحد ما يقول لي جيت على الطريق تاع الترك. الفيزا تاع فرنسا واحد ما يقول لي ديت فيزا تاع فرنسا خاوتي. واحد ما راهو يقول لي باللي زعما ديت فيزا لانجليز، ولا خرجت كيما نقولوا حنايا خرجت على حاجه كيما نقولوا اللي الناس راهي تحكي عليها بزاف. هادو هما الحوايج اللي حكاو لي عليهم. حكاو لي على الفيزا تاع اسبانيا، حكاو لي على ليسكال، ماشي واحد ماشي زوج ماشي ثلاثه ام يخرجوا على فرانكفورت. وحاجه واحده اخرى خاوتي، كاين بزاف عباد دركا شغل يتلفت له في البلاد يقول لك دوك الخرجه ما كاش، انا راني حاب نخرج شغل يبدا يدير في حوايج اللي ما لازمش يديرهم. يبدا كيما نقولوا حنايا يبدا اي فيزا يقولوا عليها يروح يشري. ما تخليش الناس تستغلك، كل شيء بالعقل كل شيء شغل. ما نتقلقش مادامك في البلاد. الحاجه اللي تقدر ديرها حاول تتعلم اللغه. الا راك في الجزائر وراك حاب تخرج للالمان وهذا الوقت راه كيما نقولوا الحاله كاع راهي مزيره وسيت هذه الفيزا ما صلحتش، اصبر شويه ما تقلقش. الحاجه اللي تقدر ديرها والحاجه اللي تقدر تضيع فيها وقتك، هذا الوقت اللي راك حاب تطلع فيه للالمان، اتعلم اللغه في الجزائر. باسكو الانسان اللي يريح في الجزائر ما يطلعش 2020 كومبلي ويقرا اللغه في 2020 بيرفكت، خير من هذاك اللي جا في 2017 واليومينا هذا مازال ما تعلمش الالمانيه. باسكو تجي للالمان حيجوك بزاف شغالات وحدين اخرين ما يسمحولكش تتعلم اللغه كما تكون انت في الجزائر. في الجزائر راك الاس ترقد مع يماك وباباك تاكل وتشرب في الدار. دونك عندك هذاك الوقت اللي تروح تقرا فيه اللغه، عندك الوقت اللي ديفلوبي روحك في اللغه وكلش. دونك خاوتي اللغه اللي تعلمها في الجزائر راه نحى على روحه مشكل كبير بزاف. والوقت الكبير اللي تقدر تضيعه قبل ما تخرج من الجزائر هي اللغه خاوتي، اللغه. وكاين بزاف عباد تعلموا اللغه في الجزائر، تعلموا كما نقولوا احنا اللغه الالمانيه ولا تعلموا الانجليزيه. عام وهو يسي يتعلم في اللغه، تعلمها العام الدوزيام سيا يخرج ما لقاش خرجه، بصح العام التروازيام خاوتي يخرج بطفله يتزوج اللي يدير لي كونتاكت في الانترنت. باسكو الطفله كي تكون تهضر اللغه راك نحيت عليك 90% من المشكل، تبقى 10% اسكو نتوما عندكم نفس العقليه نفس كما نقولوا احنا الهوايات. هاد الصوالح الجايحين. وشنو الحاجه الكبيره اللي تقدر دير بها بزاف صوالح هي اللغه خاوتي، وما تندمش الا تعلمت اللغه. دونك الا راك في الجزائر والحاله راك تشوف فيها مغلوقه وفوالا ما كاش طريق وما كاش كذا،
ما نروحش نبقى نجري مور هاد الصوالح، نروح نشد في الحاجه اللي كاينه، هي انه نتعلم اللغه، نتعلم اللغه تاع البلاد اللي راني حاب نروح نعيش فيها. ان شاء الله خوتي نكونوا فدناكم بهاد لا فيديو شويه، باسكو حبيت برك نبارطاجي معاكم تما الناس كيفاش يتلحق كي تبان طريق جديده ولا ناس يحكيو لنا على عفسه جديده جاو بها. ودائما تصرى الناس كما نقولوا تكونتاكتيني انا نفيدو بمعلومات، هو يفيدني بمعلومات. قال خويا وانت كيفاش جيت، خلينا نحلبوا الغاشي في البلاد باش الناس تاعنا تستفاد. يعني اي حاجه راح تكون ان شاء الله نحطها لكم وندير لكم عليها فيديو ونقصروا عليها بلي ديتاي ديالها. الا راك جديد في لاشين ديالنا ابوني باش نلحق غير جديد ان شاء الله. وخاوتنا اللي راهم يتبعوا فينا صافي لونطو تحيه لكم بزاف بزاف، سواء كنتم مغاربه ولا جزائريين ولا توانسه. الله يحفظكم على الدعم ديالكم، وربي يوفق جميع واحد اللي راه متمني حاجه ان شاء الله ربي يوصلوا ليها ويوفقوا ليها ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، تلاقاو في فيديو جديده. السلام عليكم.